النجاح نتاع الانتخابات هذه واش هو؟ لازم تكون مشاركة كبيرة نتاع المواطنين. كنت قبيلة نتكلم مع السيد الوالي والسيد الرئيس الشعبي الولاي، la participation في ميديا قالوا لي n'a pas dépassé des fois les 45 48%، quelque chose comme ça. نظن بلي هذا العام ديروا كاع النيف et vous mobilisez vos électeurs، vos citoyens، بني عمكم، اهلكم، مواطنيكم، باش يروحوا le 4 mai. علاش le 4 mai c'est important؟ كي تكون مشاركة بقوه، c'est un message qu'on délivre. هذه رسالة اللي رانا نمدوها للاعداء نتاعنا. كاين اعداء في الداخل اللي راهم الان يقول لك l'abstention، le boycott، يقول لك le boycott، ما تروحوش تفوتيو، بصح هو راه مدبر على صوارو كما يقول لك. الربيع العربي هذا كان رايح يدينا لو كان ماشي الرزانه تاع الشعب والحكمة نتاع فخامة رئيس الجمهوريه، الله يحفظه وينصره ويشافيه. الحكمة نتاعو اللي اسبق الاحداث باجراءات يعني اللي خلات البلاد نقدها، و surtout كذلك نحييو ونحترموا كلنا مصالح الجيش الوطني الشعبي ومصالح الامن اللي نتوما كي تكونوا راقدين هما يكونوا نايضين. donc كي نروحوا بقوة نفوتيو، c'est un message qu'on délivre، on délivre اللي ما يحبوناش، وكاين اللي ما يحبوناش عندنا وكاين اللي ما يحبوناش من برا، وغير يستناو فينا، يستناو فينا، باغي يكورونا كيما كوروا تونس، كيما كوروا ليبيا، سوريا، الى غير ذلك. كنت تعرفوا comme par hasard كوروا غير العرب والمسلمين.